الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إنا رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بشر طيبات ما فرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيطوا بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من بعده لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يذهب وجوههم فتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئات بمثله وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم كتاء من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم وزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عباداتكم لا غافلين هنالك تبدو كل نفس ما أسلفت وردوا
इलल्लाहि मौलाहुमुल हक़ वदल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून। 11वां पारा 7 से 8 रकूं तक की तिलावत मैंने पढ़ी। अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे। अगर इसमें कोई पढ़ने में गलती हो अल्लाह ताला माफ़ फरमाए और मुझे सही अमल करने की तौफीक दे। पढ़ने सुनने वालों पर अल्लाह ताला कार खैर करे और उनकी दिली मुरादें पूरी करे।